بالرسمي سامحوني كان طلع لكم الفيديو وانتم صايمين وعلى قساوة المشهد، اما الله غالب. سمعت بتاكيريا في العوينة قالوا عندهم تاكوس مش عادي، فهاني باش نجرب ونعطيكم الصحيح. واحنا كنا زوز من الناس خذينا تاكوس وبرجر وسلطة، ومن طريقة التحضير ظاهرة خدمة كاسحة على الاخر. واللي لاحظت القوة متاعهم في التاكوس مع ال sauce fromage وضربة الجبن من فوق ومن داخل. وخلينا ندخلوا في الصحيح مع الفريت اللي ال qualité متاعه ممتازة، والتاكوس اللي بالرسمي كلمة بنين شوية في حقه، والطعم sauce ال fromage ظاهرة مع باقي les ingrédients من غير برشا تعقيد. بالرسمي combo عالمي. وبصراحة البرجر عادي جدا. واخيرا السلطة اللي عجبتني برشا ونراها ممتازة جدا. وفي المجمل المحل هذا اكتشاف يقدم في خدمة طيارة، ننصحكم على الاخر تجربوه. تلقاوه في العوينة مقابل مونوبري، وهو كيفاش تنجموا توصلوا لهم في Google Maps. والسلام عليكم.